ورحمة الله وبركاته. فهذا تفسير لسورة البلد، إحدى سور القرآن المكي. قال الله عز وجل فيها: لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. فأما قول الله عز وجل لا، فهذه اختلف العلماء فيها اختلافا كثيرا، فبعضهم قال صلة، وبعضهم قال نافية لما قبلها، وبعضهم قال إنها أشبه بكلام العرب الذي يفتتحون به كلامهم، وهذا والعلم عند الله أقرب. ثم قال رب العزة: أقسم بهذا البلد. القسم تعظيم للمقسم به، ولذلك لم يجز للمؤمن أن يقسم بغير الله. والعرب في جاهليتها كانت تقسم بالله وحينا تقسم بآلهتها، وحينا تقسم بما عرف من شعائر باقية من ملة إبراهيم. الله عز وجل هنا يقول: أقسم بهذا البلد. هذا اسم إشارة، والقاعدة فيه أن الاسم إذا جاء معرفا بعده فإنه يعرب بدلا، أي يقوم مقامه. فقول الله عز وجل أقسم بالبلد في غير القرآن كقوله جل وعلا أقسم بهذا، وهو يشير إلى البلد. فجمع الله عز وجل هنا ما بين اسم الإشارة وما بين المشار إليه، وهو البلد، والمراد به مكة إجماعا، إلا ما نقل عن عالم يقال له الواسطي قال إن المراد به المدينة، لكن هذا بعيد جدا لم يوافقه عليه أحد، لكن جماهير أهل التفسير من السلف والخلف بل يمكن أن يقال إنه رأي الكافة إن المراد به مكة. قال الله: لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. ليس هناك قسم بقول الله في قول الله وأنت حل بهذا البلد، وإنما هذه جملة معترضة، يعني نقسم بالبلد حال كونك أنت حال به. لكن أين الإشكال؟ الإشكال في قول الله جل وعلا وأنت حل بهذا البلد. ما معنى وأنت حل بهذا البلد؟ العرب تقول حل يحل العقدة بضم عين الفعل بضم الحاء، يحل العقدة بمعنى إذا فككها، وتقول حل يحل فلان بالبلد بمعنى نزل فيه. فإذا أردنا أن نتكلم عن رجل حل في المكان نقول يحل، وإذا أردنا أن نقول رجل يفك عقدة قد هبرمت نقول يحل. هل قول الله عز وجل هنا وأنت حل بهذا البلد المراد به الإحلال في المكان أم المراد به الإحلال من الإحرام؟ هل المراد به الإحلال في المكان أو الإحلال من الإحرام ضد الإحرام؟ كلا المعنيين إذا قلنا به يأخذ طريقا آخر في التفسير. فنبدأ أولا بمعنى قول الله عز وجل أقسم بهذا البلد. قلنا إن البلد المراد به مكة، وهي حرمها الله عز وجل يوم خلق السماوات والأرض، ثم حرمها خليله إبراهيم، ولم يحلها الله إلا ساعة من نهار لنبينا صلى الله عليه وسلم، وجعل الله عز وجل فيها بيته الحرام. نأتي لمعنى قول الله عز وجل وأنت حل بهذا البلد. وأنت من المخاطب بها؟ رسولنا صلى الله عليه وسلم. ما معنى حل بهذا البلد؟ قلنا تحتمل معنيين. المعنى الأول وأنت حل أي نازل مقيم ساكن تعيش في هذا البلد، فيصبح ما معنى القسم؟ معنى القسم أن الله يقسم بمكة ونبينا فيها. ولا ريب أن مكة معظمة محرمة، لكنها تزداد عظمة تزداد حرمة ونبينا صلى الله عليه وسلم فيها. وقد عصم الله عز وجل كفار قريش على كفرهم من العذاب لوجود نبينا صلى الله عليه وسلم. قال الله وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. فوجوده صلى الله عليه وسلم رحمة حتى بأهل الكفر. هذا معنى قول الله وأنت حل بهذا البلد، على أن الإحلال مكانيا. أما إذا قلنا إن الإحلال ضد الإحرام فيصبح المعنى لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. ما معنى الآية؟ معنى الآية هؤلاء القرشيون هؤلاء المشركون يعظمون البيت ويطوفون حوله
ولا ينفرون صيده، ويجلون من يقدم على البيت ويطعمونه، كل ذلك يفعلونه، لكنهم أنت يؤذونك، يتعرضون لك، لا يقبلون لك دعوة، فأنت حرام مثل البيت. كما عظموا البيت ينبغي أن يعظموك، كما عرفوا حرمة البيت ينبغي أن يعرفوا حرمتك. هذا معنى قول الله: لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. ثم قال رب العزة: ووالد وما ولد. ووالد وما ولد تحتمل طرائق عدة يطول المقام في بسط شرحها، لكن قيل إن المراد بالوالد أبونا آدم وذريته. قالوا: كما أقسم الله عز وجل بمكة التي هي أصل الموجودات أرضا، أقسم الله بآدم الذي هو أصل الموجودات بشرا. فمكة أم القرى، كل الأرض، كل القرى، المدن تنسب إلى مكة، والناس كلهم ينسبون إلى من؟ إلى أبينا آدم. فيصبح معنى قول الله: ووالد وما ولد يعود على أبينا آدم. وقال بعض العلماء إن المراد به خليل الله إبراهيم، لأن قريشا من ذريته، وهو أقرب عهدا إذا ذكرت مكة أن يذكر خليل الله دون سواه. وقال بعض العلماء إن المراد كل والد وما ولد، وقلنا إن بسط القول فيها يطول. ثم قال رب العزة في جواب القسم: لقد خلقنا الإنسان في كبد. اختلفوا فيها رحمة الله تعالى عليهم أئمة التفسير، وأظهروا أقوالهم: لقد خلقنا الإنسان في كبد، أي خلقناه يعاني المشاق منذ أن تضعه أمه إلى أن يجتاز صراط جهنم، وليس هناك راحة للمؤمن دون لقاء الله. قيل للإمام أحمد رحمه الله: متى يستريح المؤمن؟ قال: حين يخلف جسر جهنم وراء ظهره. أما الكبد في لغة العرب فهي العضو المعروف، والعرب تضرب بها المثل في المطعم في أطايب ما يطعم. نبينا صلى الله عليه وسلم روى ابن إسحاق بسند صحيح مرسل: قبيل يوم بدر لما رأى أشراف قريش قال: هذه مكة قد ألقت إليكم فلذات أكبادها. الفلذة في اللغة اللحم المقطوع طولا، اللحم المقطوع مشرح طولا، والكبد أطيب ما في الجزور، فكأن مكة ألقت أطيب ما فيها، صميمها، أشرافها، لبابها، كل ذلك قاله العلماء في معنى قول نبينا صلى الله عليه وسلم: هذه مكة قد ألقت إليكم فلذات أكبادها. الله يقول هنا: لقد خلقنا الإنسان في كبد، في عناء ومشقة. لكن المؤمن إذا علم أن هذا قدر الله قبله. هذه هي الفتنة التي تعوذ منها نبينا صلى الله عليه وسلم بقوله: اللهم إني أعوذ بك من فتنة المحيا والممات. ففتنة الممات الحيرة عند سؤال الملكين، وفتنة المحيا أن يبتلى الإنسان بالبلاء فلا يرزق الصبر، أو أن يبتلى بالنعم فلا يرزق الشكر، نعوذ بالله من ذلك كله. قال الله: لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لم يره أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. هذا إخبار عما قاله بعض أشداء الكفار. لبد في اللغة الشيء المتجمع بعضه على بعض، وقد جاء في الذكر الحكيم قول الله عز وجل: وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. فسرت بتفسيرين: التفسير الأول على أنه لما قام نبينا صلى الله عليه وسلم يدعو الناس إلى ربه تكالبت عليه قريش واجتمعت ترده عن دعوة الله، وهذا عندي مرجوح. والرأي الراجح: الآية تتحدث في سورة الجن: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. قالوا معنى قول الله: وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا، هؤلاء 9 نفر من الجن الذين قال الله عنهم في الأحقاف: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن، لما سمعوا النبي عليه الصلاة والسلام يقرأ القرآن ركب بعضهم بعضا
على بعضهم بعض، شيء ملبد أي شيء مجتمع بعضه على بعض. وفي الحديث لبد رأسه وضع عليه صمغا حتى لا يتناثر. فقول الله عز وجل وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا، أي كانت الجن يركب بعضها بعضا، يعلو بعضها بعضا، تراقب النبي صلى الله عليه وسلم وتسمع تلاوته وقراءته عليه الصلاة والسلام. قال الله عز وجل بعد ذلك: ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. ألم نجعل له عينين، الهمزة للاستفهام ولم للنفي، وهذا يسمى عند العرب أسلوب تقرير، وهو كثير في القرآن. ألم نشرح لك صدرك كثير جدا. قال الله: ألم نجعل له عينين. العينان معروفان، جارحتان معروفتان في بني آدم امتن الله عز وجل عليه بهما. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم: عينان لا تمسهما النار، عين باتت تحرس في سبيل الله وعين بكت من خشية الله. وذكرت مفردة العين ومثناها وجمعها في كلام الله كثيرا. قال الله عن الصالحين: ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، وإلى غير ذلك من الآيات. هنا قال الله عز وجل ممتنا على العبد: ألم نجعل له عينين؟ قال: ولسانا وشفتين. العرب فرقت في هذا وجمعه كلام الله، فرقت في هذا وجمعه كلام الله. قلما تجد في كلام العرب شعرا أو نثرا، بل قد لا يوجد. إذا تكلموا عن الكلم إما يقولون اللسان أو يقولون الشفتين، ولا يجمعان بينهما، لكن الله عز وجل جمع بينهما هنا فقال: ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. ونبينا صلى الله عليه وسلم قطعا كان أفصح العرب. يقول ربنا: ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه، أي بني آدم، النجدين. اختلف في المراد بالنجدين. النجد في اللغة ما ارتفع، الطريق إذا كان في صعود، ونجد ديار معروفة في جزيرة العرب. الله يقول: وهديناه النجدين. قال بعض العلماء: النجدان طريق الخير وطريق الشر. قلنا: أين الدليل؟ قالوا: إن الله يقول في سورة الإنسان: إن هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. يأتي إشكال. أين الإشكال؟ الإشكال نتفق معكم على أن طريق الخير صعب، صعود، يترك الإنسان شهواته ومحابه ويصعد. لكن طريق الشهوات لا يمكن أن يقال إن طريق الشهوات شاق، محال أن يقول عاقل إن طريق الشهوات شاق، بل هو ميسر، يجد الإنسان فيه لذته. فكيف يسمى نجدا مرتفعا عن الأرض؟ قالوا في الجواب، وهذا جواب بليغ، قالوا: طريق الخير سمي نجدا باعتبار سلوكه لا باعتبار عاقبته، لأن عاقبته خير. وطريق الشهوات، طريق السوء، طريق المعاصي، يسمى نجدا لا باعتبار سلوكه لأنه يسير، وإنما باعتبار عاقبته، فعاقبته عياذا بالله النار. ويدل عليه قول العزيز الجبار: سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر. وهذا جواب بليغ. هذا المراد الأول من النجدين. ما هما؟ طريق الخير وطريق الشر. قال بعض العلماء: إن المراد بقول الله وهديناه النجدين المراد به ثدي المرأة المرضعة حال ترضع وليدها. هديناه النجدين أي خرج طفلا رضيعا جائعا أحوج ما يكون إلى الطعام، فهداه الله عز وجل لأن يقبل ثدي أمه. وثدي المرأة بالحس بالمشاهدة ناتئان ظاهران صاعدان عن صدرها بارزان، فيقبل التأويل من حيث اللغة، ويقبل التأويل من حيث السياق، لأن الله كان يتكلم عن اللسان ثم عن الشفتين، وهما أقرب لأن يطعم الإنسان بهما، فإنما يطعم الإنسان بلسانه ويطعم بشفتيه. فيكون معنى قول الله عز وجل وهديناه النجدين أي جعلناه يقبل ثديي أمه. وممن ذهب إلى هذا الرأي من سلف الأمة سعيد بن المسيب رحمه الله تعالى. وسعيد بن المسيب قامة عظيمة من قامات السلف، تابعي جليل،
كان يحفظ فتاوى أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. وجاء في مناقبه أنه ما ترك صلاة الجماعة والتكبيرة الأولى منها 40 سنة، وهذا فضل عظيم. والمدينة كما تعلم ابتليت في عام 60 من الهجرة، سلط عليها يزيد بن معاوية أميرا من قواده اسمه مسلم بن عقبة، وأهل المدينة يسمونه في ذلك الزمان مسرف. وهذا الرجل قاتله الله دخل المدينة من جهة الشرق، ومعه جيش الشام من بني أمية، فاستباح المدينة 3 أيام، وقتل كثيرا من أهلها رجالا ونساء، وعطلت الصلاة في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 أيام، فكان لا يدخل المسجد ليصلي من الخوف والقتل إلا سعيد بن المسيب، لا يريد أن يترك الصلاة في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. قيل له بعد ذلك: كيف كنت تسمع الأذان؟ قال: كنت أسمع الأذان كأنه يأتيني من حجرة النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا من مناقبه رحمه الله، هو أحد القائلين بأن المقصود به ثديي المرأة. قال الله عز وجل: ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ثم قال الله: فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. العقبة ما يحول بينك وما بين الشيء الذي تريده. الله يقول: حق على من جمع مالا ألا ينفقه في الضياع، ومن رزق عافية ألا يسير بها في الفساد. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. بين جل وعلا الطرائق لاقتحام المشاق، الطرائق لاقتحام العقبة. قال: فك رقبة، تحتمل 3 معاني. أولا، كلمة رقبة من باب إطلاق الجزء وإرادة الكل، من باب إطلاق الجزء وإرادة الكل. الله يقول: كلا لا تطعه واسجد واقترب. ما معنى واسجد واقترب؟ صلي. فقوله واسجد يعني صلي، لكن السجود ركن من أركان الصلاة، فأطلق الجزء وأراد الكل. هو معنى قول الله عز وجل: فك رقبة، ذكر الرقبة وقصد البدن كله، ذكر الرقبة وقصد البدن والروح كلاهما، وتحتمل قلنا 3 معاني. المعنى الأول وعليه الجمهور أنه يأتي إلى شخص مملوك فيعتقه، فيفك رقبته، أي بعد أن كان مملوكا أصبح معتقا. هذا الأول. الحالة الثانية فك رقبة في الأسرى، أسير من المسلمين أسره كفار، فيأتي مؤمن فيفديه، فيكون ذلك قد فك رقبة، وهذا من أعظم الخير. هذه الحالة الثانية. الحالة الثالثة وهي من حيث الفطنة أكبر، فك رقبة يعني فك رقبة نفسك من النار، اجتهد في فكاك نفسك من النار، وهذا من لوازم الأول لكنه أكمل في النصح للناس. فقال الله عز وجل: فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. المسغبة الجوع، ويكون الجوع أشد في اليوم الشائت البارد، فمن وفق في إطعام الفقراء العمالة المساكين الفقراء البائسين المنقطعين، من استطاع أن يطعمهم في الصيف والشتاء أفلح، فإن استطاع أن يطعمهم في الشتاء وقد اجتمع عليهم الجوع والبرد كان أقرب إلى الخير والفلاح. قال الله: أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة. اليتيم في بني آدم من فقد أباه، واليتيم في الدواب الحيوانات من فقد أمه، واليتيم في الطير من فقد أباه وأمه، لكنه في بني آدم من فقد أباه قبل البلوغ، من فقد أباه قبل البلوغ. والإحسان إلى اليتامى من أعظم القربات، ويكفي قول الصادق المصدوق: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. وفي الحديث: خير بيوت المسلمين بيت فيه يتيم يحسن إليه. هنا قال الله: أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة.
فيتأكد ضعفه بيتمه ويتأكد حقه بقرابته. ولا ريب أن إطعام اليتيم قريبا أو غير قريب كل ذلك فيه أجر، لكن إن وجد يتيم قريب أولى بالإطعام من اليتيم البعيد إن تعذر الجمع بينهما. فالله عز وجل عظم حق القرابة، قال الله عز وجل: وآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. والنبي عليه الصلاة والسلام لما دخل المدينة في أول دخوله إليها بعث إلى أخواله بني النجار أن يكونوا معه، يريد أن يكرمهم بها لأنهم أخواله، فأولاهم بعزه صلى الله عليه وسلم. قال ربنا: أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. مسكينا ذا متربة بلغ من المسكنة كأنه لصيق بالتراب حتى لا يجد بيتا يواريه. والآيتان في عمومهما حث على فعل الخير، حث على الإطعام، حث على رعاية المساكين والأرامل واليتامى والفقراء والمعوزين وذوي الحاجات. كل ذلك جاء الإسلام بحسن الصلة بينهما. قال الله: ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أي قد يوجد في الجاهليين من يصنع هذا لكنه ليس مؤمنا، لا يريد به وجه الله، فهذا لا يقبله الله. قالت عائشة رضي الله عنها وأرضاها لنبينا صلى الله عليه وسلم: إن ابن جدعان تيمي، وأبو بكر تيمي يعني من قرابتها. إن ابن جدعان كان يصنع تذكر مناقبه وإطعامه ومآثره في الجاهلية. قال: يا عائشة إنه لم يقل يوما من الدهر رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين. فالله لا يقبل من العمل إلا ما أريد به وجهه. والإيمان الإسلام شرط في قبول أي عمل شرعه الله عز وجل لنا. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة، يرحم بعضهم بعضا، سكنت الرحمة قلوبهم، فهم يعين بعضهم بعضا على الرحمة ويدل بعضهم بعضا على الخير. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. والرحمة شأنها عظيم عند الله: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، من لا يرحم لا يرحم. ونبينا صلى الله عليه وسلم ذكر طرائق عدة في بيان عظيم الرحمة عند العباد، يعني يحث الأمة على أن يرحم بعضهم بعضا في طرائق عدة. والرحمة لها طرائق عدة حتى في التعليم. الله لما ذكر الخضر قال: فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. وأعظم الناس وأحقهم برحمتك وحنانك أبناؤك، بناتك، زوجتك، والداك. هؤلاء يجب أن يروا الرحمة منك. الله لما أثنى على عبده يحيى قال: وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. والمقصود: ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. لما ذكر الأخيار ذكر من يقابلهم من الفجار. فالقرآن مثاني، يثني بأهل الخير ويثني بأهل الشر. قال الله عز وجل: والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. مؤصدة بمعنى تغلق أبوابها. والقرآن يفسر بعضه بعضا. الله يقول في سورة الأنبياء قال: لا يحزنهم الفزع الأكبر. يتكلم الله عن أوليائه، قال: إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر. ما الفزع الأكبر؟ الفزع الأكبر يوم توصد جهنم على أهلها، فلا الذي فيها يخرج ولا الذي في الجنة يدخلها. فمن في النار عياذا بالله سيحزن أعظم الحزن، لأنه سيعلم أنه لن يخرج، فالأبواب أوصدت. ومن في الجنة لن يحزن، لأنه يعلم أن أبواب النار أوصدت فلا سبيل إلى دخولها، فيأمن أنه في الجنة. هذا أيها المباركون ما تيسر إراده وتهيأ إعداده، وعان الله العلي الكبير على قوله. وصلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب العالمين.